الغاز مغربي والنفط مغربي، ويجب أن تستخرجه الشركات المغربية لتحقيق الاكتفاء الذاتي في مرحلة أولى، وجعل المملكة مركزاً إقليمياً لتصدير الطاقة. هذه فلسفة المغرب الجديد. مرحباً أعزائي المتابعين من المحيط إلى الخليج في برنامجكم عرب شو. هذه الحلقة سوف نخصصها لتوجه استثنائي للمملكة المغربية في هذه الألفية، والذي أثمر مؤخراً ولادة أول شركة مغربية للتنقيب عن المحروقات، حيث استحوذت شركة مناجم المملوكة للأسرة الملكية المغربية على فرع لشركة ساوند إنرجي البريطانية الموجود في المغرب، ما يعزز استراتيجية المغرب الطاقية وانطلاق مشروع تأمين الطاقة داخل المملكة من أجل تحقيق الاكتفاء الذاتي والتحول فيما بعد إلى التصدير، عبر جعل المملكة محطة عبور لكل الطاقة المصدرة من غرب إفريقيا إلى أوروبا. ولهذا أعلن المغرب عن بداية بناء 3 محطات عملاقة لتحويل الغاز الطبيعي المسال، وهذه بشرى سارة لكل المغاربة المهتمين بملف الطاقة، لدرجة أنني لاحظت أن المغاربة حفظوا أسماء الشركات الأجنبية المنقبة عن المحروقات في المغرب، مثل شركة إيني الإيطالية وبريتش بتروليوم البريطانية. وهذا التحول الاستثنائي للمملكة المغربية واقتحام مجال التنقيب قد يكون أهم خطوة في القرن الحالي للمغرب، خاصة وأن العديد من المناطق المغربية خاصة في الصحراء تشير عدة دراسات أنها تحمل احتياطات عملاقة تحتاج فقط إلى مزيد التدقيق وتحديد كيفية استخراجها. وهذا أثار مخاوف بعض الشركات الأجنبية العاملة في قطاع المحروقات داخل المملكة. وبناء على ما سبق ذكره، ما هي أهم معالم رؤية المملكة المغربية لتحقيق تأمين ثروتها الطاقية دون الإضرار بمصالح الشركات الأجنبية الموجودة في المملكة؟ وكيف يستعد المغرب ليتحول من مستورد للطاقة إلى مصدر لها في ال5 سنوات القادمة؟ وهل بالفعل بدأ المغرب في تصدير الغاز إلى أوروبا؟ كل هذا وأكثر سوف أشرحه لكم بعد هذا الانترو. أنا حمد القروي، برنامجكم عرب شو. أود أن ألفت انتباهكم أعزائي المشاهدين إلى الاشتراك إذا لم تكونوا مشتركين. فعلوا زر الجرس ليصلكم كل ما هو جديد، لأن هذا يضمن استمرارنا في تقديم هذا النوع من الحلقات. وننطلق بخبر استحواذ الشركة المغربية مناجم على غالبية أسهم فرع الشركة البريطانية ساوند إنرجي النشطة منذ مدة في مجال التنقيب عن الغاز الطبيعي بالمملكة، وهو ما تم اعتباره خطوة كبرى من أجل ضمان الاستقلالية الطاقية الوطنية عن الفاعلين الأجانب تنقيبا وإنتاجا. وتم خلال الشهر الماضي الإعلان عن تفاصيل الصفقة بين الشركتين التي وصلت إلى 12 مليون دولار أمريكي، على أن تتحمل الشركة البريطانية مسؤولية توفير تمويلات تصل إلى 24.5 مليون دولار أمريكي وقت تنفيذ المرحلة الثانية من مشروع استغلال حقل تندرارا، وهو ما تم تبريره بضرورة تطوير الإنتاج في حقل الغاز الطبيعي ذاته، الذي يرتقب أن يبدأ الإنتاج في سنة 2025 بطاقة تبلغ 100 مليون متر مكعب سنويا. واستنادا لهذه العملية التي وصفت بغير المسبوقة، ستستحوذ شركة مناجم المغربية على 55% من رخصة استغلال حقل تندرارا و47.5% من رخصة التنقيب في حقل تندرارا الكبير، فضلا عن 47.5% كذلك من رخصة التنقيب على مستوى حقل أنوال. وذكر بلاغ للشركة المغربية أنه مع إتمام الصفقة ستستحوذ على 55% من ملكية مشروع تندرارا، على أن تذهب 20% من الأصول لشركة ساوند إنرجي، بينما يرتقب أن يستحوذ المكتب الوطني للهيدروكربورات والمعادن بدوره على 25% من المشروع. وهذه فرصة لشرح كيفية استحواذ الشركات الكبرى على الثروات الطاقية في أغلب البلدان النامية، ووضع المغرب كذلك، حيث عادة تأخذ هذه الشركات كل احتياطات الطاقة بالمجان وتعطي بعض الفتات للمسؤولين في تلك البلدان.
وبهذا تتم سرقة الثروة من الشعب، وهذا السيناريو منتشر بكثرة في دول إفريقيا جنوب الصحراء ولكن ليس موجود في المغرب. أما السيناريو الثاني فيكون في العادة في الدول ذات الأنظمة العسكرية، حيث يعطى 10% من الحقول الطاقية المكتشفة إلى الدولة، وعادة يتم التلاعب بالكميات المنتجة يوميا من تلك الشركات حتى لا تدفع 10% المتفق عليها. وعادة توجد العملية هذه في جمهوريات السوفيتية السابقة. ثم نجد الصنف الثالث من الاتفاقيات ومن ضمنها المغرب، حيث يتم منح 75% من احتياطات الطاقة المكتشفة للشركات المنقبة، ويتم منح 25% من تلك الحقول المكتشفة إلى الدولة التي يقع في أرضها ذلك الحقل مثل المغرب. قد يبدو هذه النسبة غير عادلة، ولكن المغرب لم يدفع أي درهم في عمليات التنقيب والاستخراج، وهذه العمليات تكلف ملايين الدولارات. وفي بعض الأحيان تصرف الشركات الكبرى للتنقيب مليارات الدولارات، ولكن لا تعثر على أي حقول للنفط أو الغاز، أو تعثر على بعض الآبار ذات مردودية ضعيفة، أو تكون على عمق كبير ما يصعب من عملية استخراجها وبالتالي ارتفاع تكلفة إنتاجها. أعرف أن بعضكم يستغرب الآن أين تتم عملية تأمين الثروات في المغرب، والجواب يكمن في فترة الاستغلال. فأغلب العقود المغربية تنص أن الحقول التي يتم فيها الإنتاج للمحروقات تعود ملكيتها بالكامل بعد 20 سنة إلى الدولة، وهذا البند القانوني مهم للغاية لضمان أن الثروات الباطنية تكون تحت سيطرة الدولة. ولعلمكم يوجد دول أخرى مثل العراق تنتج النفط ولكن لا تملكه، بل هو الآن ملك للشركات الأجنبية، والتي تسيطر على أغلب مواقع الإنتاج في العراق بعد أن قام صدام حسين بتأميمها في السابق. وأحد أسباب غزو العراق هي السيطرة على ثرواته، وهذا ما حدث بعد سنة 2003 للأسف. لهذا ملف التأميم في المغرب حساس للغاية، والحكومات تتعامل معه بحذر شديد. أعرف كذلك أن بعضكم سيقول أن عددا مهم من الآبار سينفذ بعد 20 سنة، ولكن الآبار المهمة عمرها التقريبي يتجاوز 60 سنة على أقل تقدير. والمملكة حينما اختارت هذه الشروط رأت أن بعض الدول تضع شروطا تتعلق ب30 سنة من الاستغلال أو 40 سنة من الاستغلال، مثل ما يحدث لدى جيرانها مثل السنغال وموريتانيا. بالتالي اختيار استرجاع السيادة التامة على الحقول الطاقية بعد 20 سنة فقط مقارنة مع العقود المبرمة في المنطقة فهذا أمر جيد. وتأتي الصفقة الأخيرة لاستحواذ شركة مناجم المغربية على فرع الشركة البريطانية ساوند إنرجي في المغرب في إطار السعي المغربي لتسريع وتيرة التنقيب عن الغاز الطبيعي بعدد من الحقول الوطنية لبدء الإنتاج الفعلي عما قريب فيها بإذن الله، بما يمكن من تحقيق الاكتفاء الذاتي من هذا المصدر الطاقي وتنويع مصادر الطاقة الوطنية في أفق الوصول إلى تحقيق المزيج الطاقي بحلول سنة 2030. كما أن لفرع البريطاني لشركة ساوند إنرجي كان بحاجة إلى تمويلات من أجل تطوير آليات وأنشطته التنقيبية، في حين أنه مع هذه الصفقة الجديدة يرتقب أن يكون لدينا عملاق مغربي مختص في التنقيب عن الغاز الطبيعي وكل ما يتعلق به من دراسات وأبحاث وبنى تحتية. فنحن هنا نتحدث عن توجه نحو ضمان الاستقلالية الذاتية للطاقة المغربية، بما سيعطي الحيوية لعمليات التنقيب بعدد من الحقول. علاوة على ذلك فلقد كان المغرب مضطرا إلى الخوض في المجال الطاقي على اعتبار أنها تروم التحكم في قطاع حيوي واستراتيجي يتعلق بضمان الأمن الطاقي للمملكة في زمن التقلبات الدولية، حيث أن الاستحواذ على غالبية أصول الشركة البريطانية في المغرب يعني بطريقة مباشرة ضخ رأس مال كبير ستمكن من تطوير عمليات التنقيب واستخراج الغاز وحتى معالجته وربطه بالبنية التحتية التي سيتم من خلالها توزيعه لتستفيد منه الصناعات المغربية. كما أن الشركة المغربية ستحاول إعادة الاستراتيجية نفسها التي اشتغلت بها في قطاع التعدين، مما يمكن لها من تحقيق نتائج إيجابية. ولمعرفة حجم هذه الشركة المغربية وكيف تمكنت من الانتشار بما يقرب من 10 بلدان إفريقية وأصبحت أول شركة مغربية في قطاع التعدين من حيث رقم معاملاتها وانتشارها، يمكنكم مشاهدة حلقة خاصة كنت قد أعددتها حول هذا الموضوع، ستجدون رابطها في صندوق الوصف وكذلك في أول التعليق. كما أن استحواذ الشركة المذكورة على غالبية فرع ساوند إنرجي
يعني أن المملكة ستتوفر مستقبلا على رائد محلي في الصناعات الغازية الذي تحتاج إليه أساسا للسير على منوال ما حدث بقطاع الفوسفات، إذ من المرتقب أن نشهد تدفق الاستثمارات بهدف تسريع وتيرة عمليات التنقيب بعدد من الحقول داخل المملكة، في وقت يظل الغاز الطبيعي من أهم المصادر الطاقية الأقل تلوثا للبيئة، والتي ستمكننا من بلوغ المزيج الطاقي في سنة 2030 على النحو ذاته. يعتبر اقتناء الشركة المغربية لفرع ساوند إنرجي البريطانية أمرا لافتا للانتباه بخصوص الشأن الطاقي بالمملكة، إذ من المرتقب أن تكون له تأثيرات كبيرة وإيجابية على ورش التنقيب عن الغاز الطبيعي بالمغرب، بما يخلق الدينامية في التنقيب والدراسات، في وقت ستكون الشركة المغربية مسؤولة عن رخص التنقيب والاستغلال في آن واحد، وهو ما يترجم رغبة مغربية في تحقيق تقدم في أوراش الطاقة بالبلاد. كما أن هذه الصفقة ستمكن من معالجة التعثرات التي يعرفها التنقيب عن الغاز الطبيعي بالمغرب من خلال تعزيز التنافسية والاستثمارات وتطوير التكنولوجيا وتحسين الكفاءات المشاركة في عمليات التنقيب والبحث عن الغاز الطبيعي ببعض حقول المملكة. ويمكن القول أن الصفقة من المنتظر كذلك أن تؤدي إلى زيادة الإنتاج وتوفير فرص الشغل والعمل في قطاع الطاقة بالنسبة للمغاربة، لأن أجورهم أقل مقارنة مع العمال الأجانب. في هذا السياق تتجه المملكة المغربية نحو بناء 3 محطات لتحويل الغاز الطبيعي المسال على مدى القصير والمتوسط والطويل، في كل من ميناء الناظور على البحر الأبيض المتوسط، ومحطتين أخريين على المحيط الأطلسي بالمحمدية والجديدة، والثالثة على مستوى ميناء الداخل الأطلسي بالصحراء المغربية، وفق تفاصيل الاستراتيجية التي كشفت عنها مؤخرا وزارة الانتقال الطاقي والتنمية المستدامة. وتشير المصادر أنه تم إطلاق الدعوة لتقديم طلبات العروض في شهر يونيو من سنة 2024، وما زالت تلك العروض تحت الدراسة الآن. وتعتزم وزارة الانتقال الطاقي والتنمية المستدامة بناء المحطات 3 لتحويل الغاز الطبيعي المسال في إطار استراتيجية تهدف إلى استيراد الغاز الطبيعي المسال مباشرة دون المرور عبر إسبانيا. ويتوقع أن ترى محطتين منهما النور بحلول عام 2027، وسيتم بناء أول محطة على سواحل البحر الأبيض المتوسط بالقرب من ميناء الناظور غرب المتوسط، وسيتم تجهيزها بخط أنابيب غاز متصل بخط أنابيب الغاز المغاربي الأوروبي، وسيتم استخدامها بشكل أساسي لتزويد محطات توليد الطاقة بالغاز ذات الدورة المركبة التابعة للمكتب الوطني للكهرباء والماء الصالح للشراب، ولا سيما محطات عين بني مطهرة وتهدرات، أرجو أن أكون قد نطقتها بالشكل الصحيح، لإنتاج الكهرباء. وسيتبع إنجاز هذا المشروع على المدى القصير محطة أخرى لتحويل الغاز الطبيعي المسال سيتم بناؤها على طول ساحل المحيط الأطلسي، إما بالقرب من المنطقة الصناعية للجرف الأصفر أي تقريبا 17 كيلومتر جنوب الجديدة، أو على مستوى مدينة المحمدية. وسيتم إطلاق الدراسات قريبا لتحديد أي من هذين المينائين سيتم اختياره لإنشاء المحطة الثانية، وستكون خدمة المناطق الصناعية حاسمة في هذا الاختيار بهدف تلبية احتياجات العديد من الصناعيين الراغبين في إحداث تحول في استهلاكهم للطاقة من خلال اختيار الغاز الطبيعي بدلا من زيت الوقود، ومن أجل المساعدة في تطوير أنشطة جديدة مثل إنتاج الزجاج والصلب وغيرها. المنطقة الثالثة والأخيرة فسيتم بناؤها بميناء الداخلة في الصحراء المغربية في أفق 2030، وسيتم ربطها بالشبكتين الموريتانية والسنغالية، وكذلك بخط أنابيب الغاز بين نيجيريا والمغرب، وبالتالي تطوير البنية التحتية المغربية لتكون حلقة الوصل بين أفريقيا وأوروبا وأفريقيا والأمريكيتين انطلاقا من المغرب. وتسير كل هذه الأشغال بالشكل المطلوب، وكذلك نجد بروز شركة مغربية للتنقيب سيحسن من وضع المغرب في النقاش مع الشركات الأجنبية بوصفها منافسا لهم، وليست فقط البلد الذي يحتوي على الاحتياطات الطاقية دون خبرة في هذا المجال، لأنه يمكن التلاعب نسبيا في الأرقام، وهذا سيكون له تداعيات إيجابية لتحقيق الاكتفاء الذاتي محليا
والتوجه نحو التصدير. وبمناسبة التصدير، أعلنت الشركة المتخصصة في التنقيب في الغاز والنفط في المغرب شاريوت عن أولى الخطوات لبدء التصدير وفق الآجال المحددة، حيث أكدت الشركة البريطانية بأنها بصدد إنشاء أنبوب اتصال ينطلق من بئر أنشوة 1 بالساحل العرائش وصولا إلى ربطه بخط أنبوب الغاز المغاربي الأوروبي الذي أصبح أنبوب الغاز المغربي الأوروبي بعد الأحداث الأخيرة، استعدادا لبدء التصدير وفق الآجال المحددة سلفا. وقالت الشركة البريطانية المتخصصة في التنقيب عن النفط والغاز في بيان نشرته على موقعها الرسمي أن الاتفاق الموقع يهدف إلى استغلال الأنبوب المغاربي الأوروبي في نقل كميات هامة من الغاز المستخرج بالعرائش ونقله إلى الوجهات المستوردة لهذا الغاز سواء في المغرب أو نحو أوروبا عبر إسبانيا. وأوضحت الشركة نفسها أن توقعاتها الأولية بخصوص احتياطي موارد الغاز الطبيعية المكتشفة في ساحل العرائش يقدر أنها تتعدى 1 تريليون قدم مكعب، بما يمثل زيادة قدرها 148% وتشمل 361 مليار قدم مكعب من المواد الطاقية المؤكدة و700 مليار قدم مكعب من المواد المحتملة قادرة على تحقيق الاكتفاء الذاتي المغربي في الغاز. أرجو أن أكون قد وفقت في نقل المعلومة. إذا أعجبتكم هذه الحلقة فاشتركوا في القناة وفعلوا زر الجرس حتى يأتيكم كل ما هو جديد، والجديد يأتيكم كل يوم خميس وأحد على الساعة 5 بعد الزوال بتوقيت الرباط. ولا تنسوا الضغط على سر الإعجاب حتى أعرف كم هو عدد المعجبين بهذا النوع من المحتوى. كان معكم حمدي القروي، برنامجكم عرب شو.